اللهم بحق قل هو الله أحد، لا تكلنا إلى أحد ولا تحوجنا إلى أحد. أنت على العلا فوق العلا فرض الصمد، منزه في ملكه ليس له شريك ولا ولد، ورزقه ميسر على طول المدد. يا سيدي خذ بأيدينا من كل ضيق ووباء وبلاء ونكد، وبارك لنا في المال والأهل والولد، ونجنا من شر كل حاسد إذا حسد. وأنعم علينا يا إله الفضل بحق لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها